بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. سبحان الله. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن سبحان الله. وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. سبحان الله. ما شاء الله. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.